السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما وعدناكم كما قلنا لكم غادي نديرو فقرة ديال ان بون سيت دو مات اللي غادي نعرفوكم فيها على واحد السيت لان كنعتبرو مرجع في المات ديال لا بروميير اني الى دوزيام اني. بالنسبة لصحاب هذا كما راكم تقراو هنا http://mp.cpge.dupidlom.fr. الوغ هذا مدير الناس ديال لي كلاس بريباراتوار، ولكن ما كيعنيش انه الناس واحد اخرين ما يستافدوش منه. بالعكس، الناس سيونس مات نتاع لا فاك يستافدوا منه، حتى الناس سيونس فيزيك علاش ما يستافدوش منه؟ لانه تلقاو فيه بزاف ديال الانواع ديال التمارين، بزاف اللي تقدروا تستافدوا منهم. انا كنعتبره مرجع لانه كيعطيك ان كور بيان ديتايي لي ديمونستراسيون اللي على كترضى. كيعاون بزاف كيعطيك واحد لاباز ديال لا بروميير اني اللي تقدر تفهم بها لا دوزيام اني ولا ليسونس. كما راكم تشوفوا هنايا، هاي دي لادريس. نمشيو نديرو واحد طلع على هاد السيت هذا. غادي نديرو جوجل، غادي نديرو دي ال مات دي ال مات. هي دي تعطيك بريبا دو بي دلوم. غادي ندخلو بريبا دو بي دلوم. هو هذا لو سيت كما راح نشوفو هنايا. هو عندنا لاكوي هنايا. ناخذ الكريون باش نكتبو. عندنا لاكوي هي هذه راكم تشوفوا فيها. كاين ليكزو سوب لي زيكزارسيس نتاع لا بروميير اني، ليكزو سبي هي لي زيكزارسيس ديال الدوزيام اني. على فكره انه سوب و سبي ملي كنقولوا سوب هي لا بروميير اني و سبي هي لا دوزيام اني. غير صحاب لي كلاس بريبا كيسميوهم سوب و سبي. في لافا كنقولوا بروميير اني دوزيام اني. هنا راه كاين اس 1 و اس 2، هنا كاين اس 3 و اس 4. كاين لي زورو بالنسبه للناس ديال لي كلاس بريباراتوار يهتموا بها، بالنسبه للناس ديال لافاك ما عندهم ما يديروا بها. كاين كور سوب لي كور نتاع السوب، وكاين كور تاع سبي كور ديال دوزيام اني. وكاين لي بروبليم فالور اجوتي في هاد السيت هذا. زعما شي حاجه اللي زوينه كيعطيك بروبليم كتشد الدرس نتا كتخدم الدرس اللي بغيتي وتدخل تشوف واش فيه داك البروبليم ولا لا. واخا دابا غادي نضربو شي طلع على نضربو طلع على الكور ولا نمشيو للكور بعدا. عاد نمشيو لي زيكزارسيس كور سوب. ها الكور ديال سوب هو هذا. عندنا كاين لاجيبر جينيرال، لاجيبر لينيير، لاناليز، كاع لي لوسون اللي تبغيو. كاين لي زيليمون دو ماتيماتيك، تيوري دي زونسومبل اكسيتيرا. لاجيبر لينيير كذلك. لاناليز للاشاره فقط بالنسبه للناس. كاين البروغرام ديال 2013 عاوتاني اللي قبلو. المهم نتوما تستافدوا من هادشي اللي الفوق. هادي البروغرام ديال 2013 هذا بالنسبه للناس ديال لي كلاس بريباراتوار. الوغ الناس ديال لافاك يستافدوا من لونسيان بروغرام. كاين لو كور كومبلي اون بي دي اف كما راكم تشوفوا هنايا. انا دي كتبت نشاط من تحته. ها هو هذا لو كور كومبلي اون بي دي اف بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لاكسي للانترنت، يعني نهار كامل يقدروا يتيليشارجيوه من هذه يلقاو الكور كومبلي. يعني ما يحتاجوش انهم يجبدوا الانترنت، لانه في كي خصك ديبلاصا تمشي للمكتبه، وبارفو المكتبه كتكون الكونيكسيون عيانه ما عندكش لاكسي للانترنت، يعني ما تجيش تجلس لي بغا كروازي. الوغ يمكن لك تيليشارجيه لو كور ديالك سون بروبليم. غادي نمشيو للكورس بي عاوتاني. الناس ديال دوزيام اني اس 3 و اس 4 غادي تلقى عندهم لاجيبر ديالهم والبروبابيليتي ديفير. عاوتاني دا بروغرام اوفيسيال ديال لي كلاس هذا ما كاينينش ناس ديال لافاك. لاناليز عاوتاني ديفيرونت شابيتر، يعني داكشي اللي تبغي راك تلقاه هنايا بواحد لا مانيير يعني اللي بيان اكسبليك. مثلا ندخلوا لي جروب باغ اكزومبل، ندخلوا لي جروب ندخلوا هما دو دايرين دي بارتي مقسمين لونسومبل دان زد ستريك جروب سو جروب مورفيزم دو جروب انجوندري باغ ان اليمون. مثلا كندخلوا لونسومبل زد زد. مثلا في لونسومبل زد زد عندنا ريلاسيون ديكيفالونس. هاي دي كاين لا ديفينيسيون ديالها. شو تبارك الله دير اعطي اكزومبل اكزومبل دو اكزومبل 3 اكزومبل دو ريمارك. غير لي زيكزومبل تفهم بهم واسمو راك باغي. ديفينيسيون اكزومبل ديفينيسيون. هنايا فهاد لو كور هذا ما فيهش لي ديمونستراسيون. كاينين لي كور اللي فيهم لي ديمونستراسيون عاوتاني لعلك ترضى. هذا هو. وكاين لي زارتيكل عاوتاني حتى هي شي حاجه زوينه. لي زارتيكل الناس اللي كيبغيو يعني يتعمقوا يقراو شويه ديال لا سيونس. كاين ريزودر لو رابيكس كوب، هو هذاك الكوب اللي فيه الالوان. عنده واحد الالغوريثم كيعطيك يعني كيفاش كدير تحلو ماتيماتيك اكسيتيرا لي زافاريون دو رابيكس كوب اكسيتيرا. كوداج دو هامينغ. يعني لقيت اللي بنادم شي ضيعها في اللعب وفيسبوك يجي لهنا لهاد لي زارتيكل، يجي لهاد لي زارتيكل هادو ويقرا شويه. الوغ نمشيو لاكوي. هذا هو السيت يعني بما ديالو. اضيف انه كاينه ابليكاسيون.
هي دي bienvenue ce site propose des documents mathématiques relatifs aux classes MP MPSI vous trouvez des exercices problèmes du seconde problème seconde année complète année alors retrouvez les exercices de ce site sur Android يعني تقدر تلقى في الاندرويد تمشي للبلاي ستور هذه دير اكزو سوب ولا دير غير اكزومات هذه تلقاها غادي تلقى ديك لابليكاسيون يعني تقدر دي معاك لي زيكزارسيس اللي كاينين في هذا السيت هذا فين ما بغيتي وهذا هو السيت عامه وشكرا وهذه هي الفقره ديال ان بون سيت نتمنى يكون عجبكم هذا لو سيت ونتمنى انكم يعني تسيو الخدمه في هذا السيت لانه يعني شي حاجه اللي زوينه بزاف يلا تبارك الله عليكم الى حلقه قادمه نقدم لكم فيها سيت واحد اخر يلا بسلام عليكم